المثال الثاني: هذا الأكاديمي الكويتي المدعو عبد الله النفيسي، هذا الرجل استضافه نظام إيران أكثر من مرة، وجعله يحاضر سنويا في الجامعات وفي وزارة الخارجية في طهران، وكان كثير من المسؤولين المعممين وغيرهم يحضرون محاضراته دوريا. بل أكثر من هذا، استضافه خامنئي في بيته، وصار بينهم يعني عيش وملح كما يقول الأخوة المصريون. كان يستضيفه خامنئي، وكذلك أعمدة النظام كانوا يستضيفونه في بيوتهم، يقيمون له الولائم، يعاملونه بترحاب كبير، وأغدقوا عليه كثيرا أيضا، وطافوا به في مدن إيران على نفقتهم، وقدموه لكي يحاضر في جامعات طهران وأصفهان وشيراز، وعاملوه بمنتهى الكرم، وقدموا له كذلك من كلمات المديح والإطراء لقتلة وأعداء أهل البيت عليهم السلام، قدموا له ما يريده حتى يظهروا أنفسهم بمظهر الحريصين على الوحدة الإسلامية. لكن أيضا ما إن سقط نظام البعث في العراق حتى عاد الرجل وارتد عليهم وتنكر لهم، وبدأ يهاجمهم ويهاجم الشيعة الإيرانيين جميعا، يقول مثلا إنهم جميعا يتخذون التشيع كحصان طروادة، يتخذونه هكذا لكي ينتقموا من العرب السنة على حد قوله. لماذا يريدون الانتقام منهم؟ يقول لأنهم قضوا بالفتح الإسلامي على حضارتهم الفارسية. والعجيب أنه ينسب هذا الكلام إلى محمد باقر الحكيم، يقول أنه صرح له بذلك أو أسره له في جلسة خاصة سرية في بيته، وأنه أخبره بأنه سيسعى إلى تحويل المرجعية في النجف الأشرف من مرجعية فارسية إلى مرجعية عربية. ويقول كان ذلك قبل غزو العراق بعام. ولذلك يزعم النفيسي أن المخابرات الإيرانية هي التي قامت باغتيال محمد باقر الحكيم وليس القاعدة. اغتالوه على حد زعمه خوفا من أن يحقق هدفه في تحويل المرجعية في النجف إلى مرجعية عربية. أنا لا يهمني هنا أن أرد على هذا الإسفاف، إنما الذي يهمني أن تقفوا على هذا المثال، وهو كيف أن رجلا أغدق عليه النظام الحاكم في طهران واحتضنه لسنين لم يستفد منه شيئا إلا التنكر الجميل. سبحان الله، هذه هي نتيجة التنازلات والمساومات. صدقوني أيها الإخوة، إن كل من يمضي في طريق المساومة مع العدو أو المخالف بالدوس على الثوابت العقدية، سيما ثابت البراءة، كل من يمضي في هذا الطريق لا يحصل بالنتيجة من وراء ذلك لا على الدنيا ولا على آخرة، ولا يجني من وراء ذلك إلا الخيانة والذل ثم العقاب الأليم في الآخرة. هذا ما حصل سابقا، وما زال يحصل لكل من يتنكر من الشيعة لمظلومية أئمته عليهم السلام، أو يؤخر هذه المظلومية عن تصدر جدول الأولويات.
أو يحاول حبس إثارة هذه المظلومية لكي لا تثير المخالف المعتقد بمن ظلم الأئمة الأطهار عليهم السلام. راجعوا أنتم التاريخ، تجدون شواهد كثيرة على هذه الحقيقة، حقيقة أن من يمضي في هذا الطريق لا يجني من ورائه إلا الخيانة والذل والخزي. شواهد كثيرة بين أيدينا، منها على سبيل المثال ما صنعه نادر شاه ملك إيران في زمانه، وصنعه معه بقية الاستسلاميين من المعممين الذين اجتمعوا في النجف الأشرف وقدموا التنازلات لأهل الخلاف.